Bonjour chers élèves, bonjour chers stagiaires. J'espère تكونوا مزيانين بخير. اليوم كما شفتوا معايا جبت لكم هذا التمرين هذا. هاخدموا هذا ليكزارسيس هذا ديال كيو ام بي وديال ليفو وديال الفيفو. هادو هما الميثودات اللي كاينين ديال ستوك. الوغ كما شفتوا معنا في هذا ليكزارسيس هذا حاولوا تصوروه اولا دابا نحط لكم PDF ديالو في الرابط. هنايا قالك pour un article donné dans cette entreprise de montage des matériels électroniques, le stock du débit est de 100 unités à coût unitaire de 8,90 dirhams. Le mouvement énergie enregistré ensuite sont énormes ديسو. هادو هما اللي كيكونوا عندنا في لونطري والسورتي. شك اكزارسيس ضروري ما تجبروه كيما شفتوا التمرين تاعنا نتا غنخدمو معاكم. كنجبرو هنا اونطري والسورتي و اونطري داكوغ. هادو هما لونيتي اللي كيدخل بها ولا كيخرج بها. كيما شفتوا معايا هنايا قالك ستوك في ديال الدوبي شحال عنده 100 ارتيكل. اوكي بهاد البري هذا و اذا لاحظنا هنايا عندنا في 4 ياك عندنا لونطري ديال 500 ولكن قبل هادشي كامل خصنا نشوفو شحال عنده في الستوك ديالو يعني شحال بحال شي شركه شحال عندها الستوك ديالها كان في الاول. اوكي قبل ما يبدا العام. هنا شنو غنجيو نعدلو كيما شفتوا معايا ليكزارسيس انا ديجا خادمه باش نمشيو معكم في الشرح داكوغ. غنخدم معكم الميثود بحال قلنا 3. غنخدم معكم انا الميثود الاول اللي هو ميثود فيفو اللي هو first in first out اللي كيدخل الاول كيخرج الاخر. كما شفتوا قلت لكم هنايا كان عنده 100 الستوك دو بي اي دي 100 يونيتي. اول حاجه شنو غنعدلو الطابلو هذا هو اللي غنتبازاو عليه داكوغ. غنعدلو فيه لا دات لي بيلي l'entrée sortie stock. L'entrée fait quantité prix unitaire montant نفس الشيء في sortie quantité prix unitaire montant et aussi stock كيكون في هادشي هذا. قلنا عندنا في stock initial كنمشيو stock initial كنقصد بها الستوك اللي عنده في stock داكا. غنحطو هنايا 100 بعد البري ديال 8.99 اللي هي مونطو تاعنا 890 داكا. غنمشيو للوبيراسيون الثانيه اللي قالك دخل في 4 دخل 500 يونيتي او بري ديال 9 دراهم داكا. يعني فهادك غنمشيو دابا لا دات نعدلو 4 غنعدلو لونطري ضروري كنكتبوها هنا باش كيبقاو عارفين شنو دخل داكا. كيكون عندنا هنا لونطري ب500 اونطري دخلت بهاد لو بري هذا سهله. كنمشيو كيكون ديما عندنا الكالكول ياك بحال شفتوا هنايا شنو غنعدلو 500 غنضربوها ب9 تعطينا 4500. اوكي هي اللي غنكتبوها هنايا. ولكن هاد الميثود ديال الفيفو شنو كنعدلو كنحطو ديما الكونتيتي اللي عندنا قديمه كنحطو هي الاولانيه داكوغ. كنزيدو هاداكشي اللي دخل هنايا متفقين معايا. كنديزو لوبيراسيون اللي موراها. قالك هنا في 10 السورتي ديال 300 نمشيو لا دات نعدلو 10 ديال السورتي ديال 300. كيما قلت لكم هاد الطابلو هذا مقسم 3. السورتي عندنا هنايا شحال قلنا لكم خرجت 300 ولكن هاد 300 هادي ما غناخدوها. واش غناخدو من 500 300 وبقى لنا ديك 100 ولا كيفاش؟ لا هاد الفيفو كتقول لك دائما كنخدموها بهيدا كنديو الاولاني ياك واللي كنخرجوه ولكن هما طالبين منا 300. شنو نعدلو غنديو هاد 100 هادي غنديوها بالبري ديالها داكوغ. وشحال باقي لنا 200 هاد 200 غنديوها من هنا 500 صافي. حنا كملنا 300 بحق هاد 200 اللي ديناها داكوغ. دينا هاد لو بري هذا ديال 500. اذا منا في الكالكول
200 في 9 عطيك هي 1800. شحال شاطنا؟ شاطتنا مد 500، شاطتنا 300. خليو هاد لي بخي هادي كنضربو في هادي كتعطينا داكوغ. الاوبيراسيون اللي موراها السورتي ديال 10 خرجتنا 100. غنمشيو لا دات نعدلو 20 21 خرجتنا 100. السورتي فين كاين هنايا؟ لا هنايا خرجتنا 100. 100 خرجوا من 300. اوكي اذا خرجنا هاد 100 من 300 بالبخي هذا اللي هدينا هنايا 9% هي 900. اوكي شحال شاطنا من 300؟ شاطتنا 200. دونك 200 في 9 هي 1800. ندوزو لوبيراسيون اللي موراها في 1 كان عندنا لونطري دخلتنا 500 ب9 دراهم. بحال قلنا كنسجلو هنايا لا دات، كنسجلو هنا في لي بيلي اونطري ديال 500. داكوغ لونطري في كاينه في هاد الخانه الاولانيه اللي ونت لكم بالصفر باش تبان. 500 قلنا ب9 دراهم كنضربوها كتعطينا هادي. بحال قلت لكم كنسجلو ستوك اللي كان عندنا ديال الشهر اللي فات، كنزيدو على ستوك اللي دخلنا دابا. كندوزو لوبيراسيون اللي موراه دابا 5 عندنا هنايا السورتي ديال 300. عاوتاني نكتبو 5 السورتي ديال 300، ولكن السورتي فين كاينه؟ هي الخانه هادي. قلنا غتخرجنا شحال؟ 300. ولكن هنا عندنا واحد لاغاكل كنطبقوا عليها في الفيفو، كنخرجوا دائما منها. علاش؟ باش قلنا كنخرجوا من الاولاني فريست. هاي كتبان لكم هنا فريست ان فريست اوت. صافي نديو هادي من هنايا. شحال بقى لنا؟ 100 باش نكملوا 300. داكوغ هيا نديوها من هنايا. شحال شتنا؟ 400. ولكن اتونسيون هاد البخي ديال هذا كنحطوه هنايا ود هذا كسي كنبقى نضرب هادي بهادي كتعطينا ماشي مشكل. قلنا هنايا دينا منا 100. شحال بقاتنا؟ 400. 400 في 9 عطاتنا 3600. اوبيراسيون اللي موراها 15 شحال عندنا؟ السورتي ديال 300. 15 السورتي ديال 300 هاي فين هي؟ قلنا كنمشيو لاكاز الخانه اللي عندنا فيها السورتي. هاي فين هي السورتي 300. وريحنا شنو عندنا هنايا 400 كنخرجوا منها 300 هاد الثمن هذا. داكوغ شنو شاطنا؟ 400 شاطتنا 100 كنخليوها هنا. موراها لوبيراسيون اللي موراها 17 عندنا هنا اونطري 500 ب9 دراهم و50. الوغ قلنا هنا اونطري 17 اونطري في كاين عندنا فهاد لاكاز هادي. اتونسيون ردوا معايا البال هنايا 500 دخلتنا 500 بهاد البخي هذا. ولكن شنو قلنا هاد الميثود هذا فريست ان فريست اوت. شنو كتقول لك؟ الستوك اللي كان عندك ديال الشهر اللي فات كتحطوه هنا كتزيد عليه الستوك ديال هذا. ونفس الاوبيراسيون الاخرانيه عندنا هنايا السورتي ديال 400. الوغ هنايا ردوا معايا شوش البال. عندنا هنايا السورتي ديال 400 تارتيكل ياك. السورتي فين كاينه عندنا؟ هي الكاز الوسطانيه هنا 400. ولكن هنا شنو عندنا؟ 100 وعندنا 500. ميمكنش نخرجوها من 500. غنخرجوها من 100 الاولانيه ونخرجو 300 من 500. اوكي بالثمن هذا عيشتنا هنايا عيشتنا 200 ارتيكل يبقى لنا محطوط في ستوك بهاد البخي هذا. كنتمنى الشرح يكون واضح ديال ليكزارسيس. واذا عجبكم الشرح ندوز لكم نحط لكم الميثود ديال ليفو والميثود كيو ام بي. وعندي هنا تمارين اخرى دابا غادي نخدمو معكم ساهلين. فقدوا شويه خصهم غير كونسونطراسيون. داكوغ كنتمنى الشرح يكون فاتكم. الى فيديو قادم ان شاء الله.